لايفاتك جريئة شوية نوعا ما نادين، يعني مرات تكون فجه، يعني تنطين الموضوع بطريقة صادمه حتى كالفاظ، يعني يعني شنو تقصد كالفاظ؟ يعني تغوصين بالتفاصيل بدون لا لا حدود. كلمة الفاظ انا هاي ما حبيتها منك. داعم البرابيق، انت تعرف شنو البرابيق؟ البربوقه هاي تصير جوا الشربه مال المي. تعال انت حمار بعير، تعال خلي اعلمك. كانت حمار بعير ثور الله برض الله وسامع الكلمة وجاينه داعم البرابيق. هسه لو تدعم لك شغله بيها حظها مخوش، تدعم بايس كريم، يعني انت شنو؟ اكتبوا بالتعليقات، يدعم بايس كريم ويدعم فلفوله حمراء، شنو يعني فلفوله الحمراء والايس كريم؟ عنده محتوى محترم اقدمه للعالم. نستحي نكتبها، ادري بيك تستحن والله. هو عرفها بعد، ماكو داعي تقول نستحي نكتبها. ترى حتى ما اقدر انطق الكلام نفسه، ترى اني كلها انطيها تشفيرات بالكلمات، محافظة، لان اني المراهق اول واحد يتابعني. احمد المجموع، عيب تدز هاي الفلفوله، عيب احمد، عيب، استحي اثقل، استجن، عيب. احنا البنات اذا نشوف واحد يدز هاي الفلفوله عقلنا حباب مؤدب، بسرعة يروح على غير مكان. انا اتعجب على الجرأة، شنو هاي الجرأة؟